السلام عليكم احبائي اللي راه يتابع في هذه القناة تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة. ان شاء الله وصفه صيفية، سلطة البطاطا. هنايا باش نختصر بزاف معاكم، قطعت هذه البطاطا قطع صغيرة بعد ما غليتها في الماء والملح، وما غليتهاش، ما تغلوهاش بزاف، واحد 10 minutes. نقطعها هكذا وتكون، باش نقول لكم، تكون حامية شوية، ما تخلوهاش تبرد. هاي لا قطعتها، درت شرائح تاع البصل، درت طماطم. هذه السلطة درتها لكم السلطة simple، la plus simple كاع. هي فيها بزاف الانواع تاع السلطة. درت la vinaigrette تاعي تاني simple، زيت، خل وملح. نزيد عليها شوية تاع نعناع يابس، ما كانش عندي متوفر المعدنوس في البيت، معليش درت لها شوية نعناع يابس. زدت عليها مغرف تاع la mayonnaise، نديرو عليها شوية تاع الملح، شوية فلفل اسود، ولا كون راني باغي ندير شوية تاع ال maïs. خلطوا، تقدروا تزيدوا اي حاجة تزيدوها مع هاد البطاطا، وخلطوها وهي حامية toujours. كي تكملوا كاع في الخلط تاع هاد السلطة، ديروها في الفريجيدير تبرد. خلطوا مليح مليح. ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تعجبكم. هي سهلة في تكون تحكم عليك ما عندك والو في البيت، ديري هاد السلطة خفيفة وبارده. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة. نتلاقى ان شاء الله في ملتقى اخر ان شاء الله، ومع السلامة.